ديالنا برقل، دار accident هو فرعون بالموتور، واضطرينا نوقفو. فرعون صايق كسيره، برقل طاح من الموتور. انت صاحبي اللي براوش. اخر التطورات واخر الجديد. انت صاحبي اللي براوش. وقفنا الاخوان التصوير، وقفنا كل شيء لمدة اسبوع، لان طرات واحد الحاجة ما كانش في الحسبان، اللي هي الاخ ديالنا برقل دار accident هو فرعون بالموتور، واضطرينا نوقفو. المهم كان فرعون صايق كسيره، برقل طاح من الموتور. الحمد لله ما طرات شي حاجة grave، تقصح في دارو، ما كانش شي حاجة grave، 3 ايام ولا بخير. ال PC ديالو تهرس، mais الحمد لله ملي جات في ال PC ما جاتش فيه هو. برقل نظرا انه مشى له ال PC ديالو، فهمتي، قد ما ان شاء الله تقاد له ال PC ويكمل معنا الخدمه. لان كون جات فيه هواية غتكون خايبه، فهمتي، لان غادي نضطروا نوقفوا التصوير، نوقفوا البرنامج، نوقفوا كلشي. غادي نشوفوا واحد ال PC جديد. الا ما تقادش ال PC ديالو، déjà صيفطنا يتقاد، ما تقادش غادي نشوف. الصراحة الاخوان التحدي صعيب، ماشي ساهل كما كنت كنتسنى، فهمتي، على حقيقة تيكونوا ديما بزاف ديال les imprévus، خصوصا ان راه جبنا اربعة ديال الناس اللي ما عمر سافروا، ما عمر كان عندهم حتى passeport، وكاين اللي فيهم ما عندوش حتى compte bancaire. شي حاجة ماشي ساهله صراحه. التحدي الاخوان ماشي كيف ما تخيلناه، ولكن كما كتعرفوا الاخوان التجربة اللي درناها هي خديت اربعة ديال الناس من المغرب، جبناهم لتايلاند باش نعلموهم ال e-commerce، وغادي نصوروا ديك ال période كاملة بكل شيء اللي طرا فيها، وغادي نبارطاجيو مع الناس باش هاد الشباب هادو نخليهم انهم يكونوا des exemples. يعني يكفي تشوفهم هما يقدروا يغيروا حياتهم، حتى انت دير داك الشيء اللي تفرجتي فيه، وحتى انت تقدر تغير حياتك، وحتى انت يقدر تخلي الانترنت واحد المصدر ديال الدخل ليك، وتقدر دير الانترنت خدمة بدل ما جالس كتضيع في الانترنت، جالس كتضيع فيها الوقت ديالك. قرينا جوج ديال الشباب بشكل عشوائي ما كنعرفوهمش. تنخدم في مجال البناء، مازال ما محترفش، غير كنعاون المعلميه. كنسكن في مدينة الحاجب، كنقرا في جامعه مولاي اسماعيل، تخصص اقتصاد. الصديق ديالي هو اللي مشى كيدور في مدن اللي ما عنده فيها حتى شي علاقه، اللي هي بوفكران، الحاجب، وبدا كيدور، تيتلاقى مع ناس مريحين في قهوه، تيقول ليه السلام خويا شنو كدير؟ ما كندير والو. تيقول ليه واش باغي، واش كتقلب على خدمه؟ هادو جوج ديال الناس اللي اختارناهم بشكل عشوائي. عاد كاين الاخ ديالنا برقل والاخ ديالنا فرعون، هادو اختاريناهم لانهم كيمثلوا واحد المجموعة ديال الشباب، لان الفيديوهات ديالهم اليوم كيشوفوهم الملايين ديال المشاهدين، وكيمثلوا واحد الناس اللي انا ندوي معاهم كما قلت في الفيديو السابق ما تيسمعوش ليا. ملي غادي يشوفوا ناس اللي بحالهم كيشبهوا لهم يقدروا يديروا شي حاجة في حياتهم ويغيروا حياتهم، حتى هما غادي ينوضوا يخدموا على راسهم. وانا كتهمني ديك الفئة لانها فئة كبيره. وجوج، النقطة رقم جوج علاش اختاريناهم، تخيل معايا كون جبت اربعة ديال الناس ما كيعرفهم حتى شي واحد، اخرتها شنو غادي نلقى؟ لا صاحبي هذوك الناس راه déjà كيعرفوا l'e-commerce، ودوك الناس déjà طياره، ودوك الناس راه déjà صحابو، ودوك الناس راه دماغ قدروا يديروها. donc انا جبت واحد الجوج اللي كلشي تيقول لك لا شتي هادو، هذا هو ال message اللي كيجيني، مستحيل هاد الجوج يتبدلوا، شتي الا تبدلوا هاد الجوج غادي يتبدل الشعب كامل. صافي هادشي علاش جبتو بالضبط، هادشي علاش جبتو الدراري، لانه هما تيمثلوا واحد الفئة كبيره. وملي كنقول شي واحد تيصيفط لي message تيقول لي خويا راه ما كندويش l'anglais، تنقول له ممكن تنجح ب l'anglais، ما تيتيقش. ملي تيقول لي شي واحد خويا انا خارج من التاسعة ابتدائي، ما تيتيقش. خويا انا راه تنعرف ندوي الدارجة والعربيه، يكفي كافيه انك تخدم في ال e-commerce في الدول اللي فيها اللغة العربيه، ما كيتيقش. وبالتالي جبنا des exemples ديال الناس اللي واحد الفئة كبيره، وكنشكر هاد الجوج ديال الناس تيمثلوا واحد الفئة كبيرة من الشعب، فهمتي، يعني كيلبسوا بحالهم. انا تنلبس عادي، ما تنلبسش تجين مقطع، ما تنديرش حسانه بحال هكا، فهمتي. عندي الاخ ديالي تيدير حسانه بحال هكا، فهمتي، ما تنتفاهموش. وبالتالي خاص شي واحد اللي غادي يدوي مع الجيل ويأثر فيهم، خاص يكون شي واحد بحالهم. انا غادي ناخذ جوج ديال الشباب، غادي نغيرهم، غادي يوليو des exemples، وهما غادي ياثروا في واحد الامة ديال الناس. وهذا هو الهدف الاخوان من الاختيار ديال جوج الناس بحال هكا وجوج الناس بحال هكا. كان ممكن نختار اربعة بشكل عشوائي مطلق، ولكن في الاخر تسمع لا هذوك déjà معلمين، هذوك déjà واعرين، وبالتالي اختارينا جوج الناس اللي نتوما déjà كتعرفوا ال niveau ديالهم، وان شاء الله غادي يبدلوا حياتهم الى يركزوا معانا في داكشي اللي كنقولوا لهم وطبقوا غير داكشي اللي كنقولوا لهم، ما يزيدوا ما ينقصوا. التجربة الهدف منها هو نبينوا لك بلي التغيير راه ممكن. ها انت شوف ناس من مختلف، واحد كان بناي، واحد كان تلميذ، جوج ديال الاخوان déjà كتعرفوهم اللي هو فرعون وبرقل، وشوف راه قدروا يغيروا حياتهم.